شاء الله يا مسهل. انا ما كنشمش، ولكن هذا كنديرو ديما في الباب. هذا الله يحفظكم. انا شوف، حنا تنهبطوا نشجعوا المدينة القديمة د مدينة فاس ونعطيوها واحد. هذه شواره سميتها. الله، يلا زيد تبعني، فسر لي شنو كاين هنا. ها هو ده احسن بلاصة الجلد في العالم. بسم الله، بسم الله، بسم الله. هاد تشري وتمتع. قال لك Vuitton. ها شنو كاين عندنا في المغرب؟ والله الا قال له Vuitton. بسم الله. اوه، هما خدامين دابا. اوه. les étapes. شنو؟ قول لي، فسر لي شويه. المرحلة الاولى كيجيبوا الجلد من l'abattoir. آه يا صبر باش نشوفوك، يلا. voilà. وحاول تفسر لي باش تبان وتفسر لي، يلا. الجلد من l'abattoir. étape، كنجيبوا الجلد من l'abattoir. brut، اها. كنديروه في هاد les bacs blancs، فيه la chaux والملحه. la chaux هي؟ الجير. الجير، اها. كيزول منه الشعر. واحد une semaine. Ensuite كيديروه في داك les bacs ronds، راه هما. شنو فيهم هذوك les bacs ronds؟ وزق الحمام. هي فيهم الزق ديال الحمام. excréments de pigeon، فيه l'ammoniaque طبيعي. كيعقم الجلد وكيفتح المسام ديالو. تيتحلوا les pores. les pores. les pores، les pores. les pores، pardon. زيد، ايوا. من بعد كاين واحد الماكينة راها لتحت. فين هي؟ داك le tourneau. هذاك. هذا machine à laver، الصبانه، الفونو. اش كدير؟ كتغسل الجلد بالماء الحلو. كيخرج الجلدة بيضاء. والشعر فين تيمشي؟ الشعر déjà كيزول في تيزول في la chaux، اها. alors من بعد داك la machine تيخرج الجلد ابيض. عاد كديوها les bacs لهي باش كيديروا le tannage. وهذاك دابا اش كيدير تما في السطح هذاك؟ كاين هو كينشر الجلد. اه، دابا النشره. le séchage، غادي تشوف بلاصة. هذه كاينه، هذه بالغزيوانيه. ثوانيه. دابا هذا باش مطانينا باش خرجت هكا في هذا الصفر؟ الرمان، زيت روميه، واحد المادة سميتها الصفيفره. كتعطي هذا الشيء هذا هذا هكا. اللون هذا. وهذا الشيء كله طبيعي. 100%. اجي تشوف هذه دار الطبخ. ها هو الجيمي، ها هو ها الجيمي، ها هو. راه تامر، راه تامر. مواد كيماويه. دابا هذا هو ديال بلغه الزيوانيه. زيوانيه ياك. الزيوانيه جاية من الزين. اي. غزاله زعما. تنشفوا هنا، من بعد نوريك واحد المرحلة من بعد le séchage. هذا اعظم منظر في التاريخ ديال الانسانيه، le plus beau. تبارك الله عليكم. هذا منظر كتشوفوه غير في التصاور، حنا كنشوفوه en live. هادشي كنشوفوه غير في التصاور، ولكن دابا كنشوفوه en live grâce à هاد الناس الغزلان. با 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 با. ها انت جيمي كترجم لهم بالانجليزي. قول لهم جيمي، قول لهم. First leather company in the world. ها هما جو، هما جو. All the process from zero. راه قاد فران. حنا والله الا بغينا نزور راهي لهاد المدينة ونجيو ما نلقاوش بلاصتنا. Les touristes ما نلقاوش بلاصتنا. بغيت نجي ما نلقاش بلاصتي. هادو الضباغه، باش نقول لكم واحد المعلومة على الضباغه. جيمي، I want to translate this information. هاد الضباغه كانوا زمان الناس اللي كيبغيو يمشيو للحج تيجيو لعند الضباغ، تيعطيوه الفلوس، تيقول له بدلهم لنا، حيت الضباغ فلوسه حلال. هذاك التاجر ملي تيجي يمشي للحج تيجيب للضباغ بحال دابا 2 المليون، تيقول له هاك بدلها لي، هي باش هو تيستبشر خير. Comment dire؟ Really. By exchange. The first exchange. exchange. With This is the trade. The first trade. باش clean money، voilà. وهادي تبارك الله عليهم، تلاقيناهم في دار الدباغ فاس ومتبعيننا، تبارك الله عليهم. انا اللي عجبني في هاد la famille ماشي حيت متبعاني، حيت هادو مغاربة وجاو من الدار البيضاء يشجعوا السياحة الداخلية ديال مدينة فاس ويجيبوا هاد الوليدات ديالنا يشوفوا الحضارة ديالهم. مرحبا. ويشوفوا الحضارة جدودهم ويشوفوا مرحبا. الصنعة اللي غتبقى ديما ازليه، الا ما شاء الله. غنات تتكسي ولا ما كسات تطول في العمر. لا اله الا الله. الله مرحبا. يعطيكم الشريف. بغيت سيدي ربي يعاونك ويعطيك المدد ويرزقك الصبر ويسهل لك ربي الامور ديالك ويسخر لك في وليداتك. الله يعينك. شو دابا هذه قبل ما دير ولا دابا هذه؟ واش الزيوانيه هذه؟ هذه خاصة البنادر والتعارج. هذه البنادر والتعارج. عاشوره. با با، والله الا برافو عليك. دابا هذه شنو كيدير لها من بعد؟ صافي، كيجيو الناس عاوتاني الصناع اخرين اللي تيجلدوا بها البنادر والتعارج. تي الزايدة ومازال كيصوبوا البنادر الجلد البلدي. دابا شو، طوروا الامور، تديروا حتى داك les fers forgés. ياك. باس الجلد، les اوه appliques. اوه، magnifique. انا ما عمري ما عرفت بان مازال كيتصوب الجلد ديال الصندالة اللي لابس راه خاضت inspiration منها. اه، شو داك الصندال حلومه، ياك اش معلم؟ دابا داك حلومه راه كدير 2 المليون، والله الا بوحدك بالله. شوف شريف، الله يحفظك. الله يبارك فيك. الله يخليك. شوف، انا اللي الروعة اللي عجبتني هي كضرب تماره وخدام وبالابتسامه. هادشي كما قلتي انت من قبل، راني سمعتك. هذه راه حضارة ديال جدودنا، يعطيك الرضا. والدينا، يعطيك الرضا. وحنا محافظين عليها. يحفظكم. هذا كتراث محافظين. خليكم ليلي، الله يحفظك. نحاولوا ما امكن نوصلوه للاجيال الصاعده. الله يرضي عليكم ويخليكم وليداتكم. هي هاد المهنة هذه الشريفه، خصوصا انك تمثل مدينة فاس. وبلاتي وخرجوا منها لله. ومدينة او المغرب بصفة عامه. هذه المهنة دهل الله، اولياء الله الصالحين، خص وليداتنا يعرفوا هذا الشيء. وهاد الجلده، فهمتيني، راه ذكر الله سبحانه وتعالى عز وجل فيها ومن صوفيا وجلدها، وحنا مازال. يا سيدي، يعطيك الرضا والستر، الله يحفظك. Alors هذا الغزال، هذا الشاب الفاسي المغربي مرحبا بكم. هو اللي داير معايا le tour هذا النهار. سميتك اصاحبي؟ يوسف. هذا السي يوسف، عندك واحد البازار هنا؟ انا ايه، خدام هنا واللي والله يرضي عليه هذا الوليد غزال. عزيز وغالي. وكان عنده واحد الخاطر معنا، كنشكروك. مرحبا. السي يوسف على الغزال، الراس الله والعين. يحفظك. ديما مرحبا. شكرا عزيز جزيلا. وغالي، عزيز شوف، وغالي. نوصيك بواحد القضيه، ما تنساوش انكم انتم السفراء ديالنا. ان شاء الله، ضروري. احسنوا لهاد ضروري السياح يا أستاذ، واحسنوا ضروري. لهاد الناس، الله يخليكم الناس لينا. مزيان. مرحبا الله يرضي بك، عليكم. مرحبا. انا تنحييك تحية طيبه. هادي، شوف، هادي واحد ال plan ما تعرفوش الناس. هادي شو كي دايرة هاد الماكينه؟ اش يقولوا لها هادي؟ شو سميوها؟ ها؟ بلاط. البلاك. البلاط. البلاطه. شو كيفاش دايرة محببه. هاد الحبة هي اللي كتخرج هاد باش تعطيك الزيوانيه، كتجي هكذا مدبدبه. ما كايناش شي bien sûr، ما كايناش ماكينة في العالم. دابا هاد البلاط هذا شحال في عمره من عام هذا؟ هذا سنين. هذا راه خدموا عليه جا اجيال واجيال. هذا كيتسمى البلاطه اللي دابا فين هي؟ وين جلده واجده؟ هو انا باش يفهموها، قلبها، الله يرحم، قلبها باش يفهموا علاش. شو كيفاش دايره، شو كيفاش ما بقاتش، voilà، شو كيفاش elle est rugueuse، ما بقاتش رطبه. هادشي كله مصوبوا باليد. واللي خصكم تعرفوا هو ان الصنايعي نهار كامل شحال كيتصوب من جلده في النهار؟ في النهار 16. 16 جلده. الله يبارك لك في صحتك، الله يعطيك صحتك، الله يخليكم لينا، انتم اللي هازين بهاد الصنعه. اجي، وهادي دابا اش كدير بها؟ هذه كتقشر السلفه. كتقشرها وعاد تجيبها لهنا. اه، وعاد تجيبها لهنا. سير، الله يعطيكم صحتكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم، الله يحفظكم، الله يخليك على خير المعلم، خليك وليد. السلام عليكم. هذه واحد الصنعة مداترات. الله يعينك الحبيب، الله يعينك، الله يعينك، الله يعينك. شو ها، بغيت نسولك واحد السؤال، دخلت عليك بوجه الله، كي كدير ما يتلفلكش الخبز؟ ها؟ ياك؟ ما شاء الله عليك، تبارك الله عليك الحبيب، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. Qu'est-ce que ça؟ ما كاينش الخبز ديال بين الناس، ما كاينش ديالكم؟ فين هو؟ عطينا خبزه. ما كيتغلطوش ليك. لا والو، ما بغاش يقول لك السر، قال لك السر ما يقولولكش، السر ما يقولولكش. انا من صغري بغيت نعرف عاد كيفاش تكتب. كيتغلطوا. ما يبغيش، ما عمرو ما يقول لك. ماشي ما نبغيش، هذا الشيء ما ديال عند الله. داك الشيء دماغو programmé. Concentré. شنو هما تيصوبوا حتى في الخاطر ولا كلو هادي صافي هاديك، لا بركه، ونشبعوا صاحبي بالخبز. خويا شكرا، الله يعينك الحبيب، الله يوفقكم. شوف، اللهم احسن حاجه، شوف شو تيفور، شوف شو تجيب، شوف شو خبيز ديال الدار تيفور، بسم الله، حافي. شو الفنانة كتاكل الخبز الحافي، شو الفنانة متواضعه، شو الفنانة كتضرب الخبز حافي، والله العظيم. دز نلقى سيدي احمد التيجاني، نمشيو سيدي احمد التيجاني عادي. وقيلا فاس بوحدها اللي كيتباع فيها التوت، ياك؟ واش كاين شي مدينة في المغرب كتبيع فيها التوت ولا بوحدها فاس؟ ولا عندنا. لا، واش كاين شي مدينة من غير فاس؟ الله يرضي عليك. التوت البلدي هذا، التوت ديال الدودة القز. توت البري. البري. دابا قال لك هذا، شنو قلتي لي؟ هذا التوت هذا شنو هو ال particularité ديالو؟ توت محضي. محضي. اه، محضي. ماليه تيبانو حاضينو. كيبان. وهذاك اللي ما محضرش، شنو اللي ما مزيانش فيه؟ ما مزيانش فيه، كاين ما كيتقابل، خصو يتقابل، خصو ضروري يتقابلوا. دابا هذا التوت ديال المطا. ديال المطا. ها انتم، ما كاينش هذا في حتى بلاصة في العالم، هذا فاس، باش تكون مطمئنه. حضات روحانية ربانيه. هذا شوف هنا، شوف هنا با علي بابا، il a eu son prénom ici. با سيدي الله يرحمه دخل لهنا، كان الشيخ جالس، قال له الحاج عبد الكريم راه تزاد لك وليد في الصباح، سميه احمد. سماه بابا سيدي احمد. من تما وبا محب سيدي احمد التيجاني. ها انتم، ها الفنان من وراء الحجرات. الله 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 الله. ان شاء الله غادي ندير واحد البركة ديال الدور هنايا ان شاء الله. سيدي احمد التيجاني، ها المعلمة المغربيه. غنديروا السنة ديال الزياره، سنة الزيارة ديال الساده، هي كنوقفوا هنا كنقراو عليهم الفاتحه. Attention، oui، كنقراو عليهم الفاتحه. ها هو هذا. السيد سيدي احمد التيجاني، اللهم اغفر لنا وله. Donc السنة كتجي كتقرا الفاتحه، كتقول اللهم اغفر لنا وله، الله يرحمه على شنو دار الاسلام وبلغ الاسلام لمشارق الارض ومغاربها وبلغوا لافريقيا وبلغوا. الحمد لله، الناس مساكن المريدين تيجيو يزوروا ويصليو على النبي. Voilà، بالمحبة كل شيء. Voilà، هذه اداب الزيارة ديال ما كنطلبوا حتى شي حاجه، كنطلبوا من الله، كنترحموا على هذا السيد لان ادى واحد، شوف الحميمات داخلين الطويرات، لان هذا السيد دار واحد الخدمة للاسلام. منها الله سيدي احمد التيجاني، خصنا نردوا له، نعترفوا له بالجميل، والاعتراف بالجميل هو تنترحموا عليه وكندعيو معاه. Voilà، هذا السيد الكيسان هو تيقلبهم. اش هذا؟ الله الله، عاود عاود، شو شرينا من عنده الكيسان، هو تيقلبهم واش مارسين ولا لا، وماشي انا قلت له شدهم وقلبهم. I'm buying the علاش؟ علاش؟ حيت حرام عليا نعطيهم له، تيمشي تما يجبرهم مهرسين، يقول الله ما قلبتهمش وما درت لهمش. واللي زوين، هاد الستة د الكيسان كلهم 100 درهم عباد الله، même pas 10 dollars. $10, and I'm buying the cups. He verify if it's broken or not. This is very honest. انت غادي نديروا واحد الغداء مع اقدم شجرة في العالم. هي شو هاد l'arbre؟ شحال في عمر هاد الشجره؟ شحال؟ ها بعد 280 départ، والكمال لله. ها انت، ها انت، ها الشي ديال السي منعم، ها الشوايه، ها انت، ها جيمي، فين تاكل هاد النهار؟ انا ناكل الشيء منعم. منعم. معلم. يلا، شوف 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 الحاج زاود واش كتشرب. ما خفتيش تشرب هذا؟ مازال ما شربتوش. انت ما طيب. علاش؟ ابا علي الجيمي، شنو قال لك واحد؟ شنو؟ ناقصين، هذا اللي ناقص شويه، قال. هذا فيه السكر هذا. لا، فيهم، قلت له ناقصين. لا، انا كنقول شنو؟ لا. حلو. لا، مزيان. هذه واحد la vue في مدينة فاس extraordinaire. شوف هذه vue de Fès، فاس والكل في فاس. هذه من البرج، voilà. الله يرضي على بنتي، يعطيك هكذا. انا ما نقدش دابا، شبعان. يعطيك هكذا، الله يسخر فيك بنتي. انتم ها la ville de Fès، هذه ال vue la plus haute vue هذه. الله يلا عليك يا علي، la plus belle vue de la ville. هادو les vacances ديال الدراري. J'invite tous les citoyens marocains اجيو visiter la ville de Fès. Je vous invite. شوف والله العظيم خذوا تستاهل. خذوا شي المدينة ليلة في la القديمة. maison d'hôtes، 2 jours في la، اجيو شوفوا وليداتكم الحضاره، دخلوهم يصليو في سيدي احمد التيجاني، في مولاي ادريس، في القرويين، ديوهم ياكلوا في بوطويل، شريو لهم des petits trucs marocains، شريو لهم des ceintures، بزيطمات، الساك الوليتات، جيبهم يشموا الريحة ديال الحضارة المغربيه، يحبوا البلاد ديالهم. Faites cet effort et en plus ما تقنطش، والله ما تقنط. حنا دوزنا هنا après-midi جيمي، ما دوزناش une belle journée. زوين. والجو الربيع. انا غنرجع ان شاء الله. خليك ليل. ونجلس مزيان.